بادروا بالأعمال سبعا. كلمة الأعمال معنى واسع، معنى واضح. بادروا بالأعمال سبعا، ويرتبط كلمة الأعمال بما سيأتي. إذن كل واحدة من المفاصل اللي تكلم عنها النبي في استقراء علامات آخر الزمان تحتاج إلى عمل. بادروا بالأعمال سبعا، فهل تنتظرون إلا فقرا منسيا؟ إيه موقفك من الفقر المنسي؟ الاكتفاء الذاتي، أو غنى مطغيا، إعادة ترتيب اقتصادك إذا رأيت الغنى طغى في الشعوب والأمم أو لم تخرج الزكاة أو غير ذلك، أو غنى مطغيا، أو مرضا مفسدا. مرضا مفسدا أفسد كل حياة الشعوب والأمم، بل حتى صارت الناس تخاف من الطعام نفسه أن تكون فيه العلل والأمراض. وهذا كلمة مرضا مفسدا يدخل فيها هذا الوباء، كما يدخل في الموت المجهز، موتا مجهزا. ترون الآن فيما يعرض عليكم كيف يتساقط الناس في الطرقات، هذا موت مجهز. وإن كنا قد فسرنا هذا فيما سبق أنها بالحروب التي تفنيهم بالأسلحة الفتاكة وغيرها، لكن يدخل في هذا المعنى مما يدل على أن معاني الحديث تتجدد على حسب الحدث وعلى حسب التغير الذي يجريه الله سبحانه وتعالى في الأرض. فيقول فهل تنتظرون، أي بمعنى لابد يكون عند الناس مبادرة، ومن المبادرة في مثل هذا المرض الوقاية. يقول المثل العربي الوقاية خير من الايه؟ من العي، والحرص عليها. كيف تقي نفسك؟ هو التوكل لابد منه، ولا يحصل للناس شيء إلا بأمر الله. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا، ما قال كتب علينا. ما في أحد تمسه ذرة ولا شوكة يشاكها إلا وهي من حكمة الله سبحانه وتعالى. لكن كما سلط علينا البلاء أمرنا بالدعاء، وأمرنا بالرجوع، وأمرنا بالوقاية. فهذا يسمونه التوكل الإيجابي. أما التواكل فهو سلبية. فالله تعالى يدعونا إلى التوكل، معناه إعداد الأسباب المؤدية إلى دفع العلل، سواء كانت العلة ذاتية في الفرد أو كانت حتى العلل في الأمة. اليوم لو أن إنسان أصيب هو في بيته لابد أن يقي من حوله باحترازات معينة، فكيف لما يصيب العالم؟ أو كما نسمع الآن البعض يقول لك الحمد لله نحن ما عندنا. طيب يوم ما عندك أنت راضي على الآخرين؟ الله سبحانه وتعالى إذا غضب عم، لكن ربما يكون هذا كما سمعنا من أجل البهائم، من أجل البسطاء، من أجل الفقراء، من أجل المضطرين في الحياة، ومن أجل من نكبوا في الحروب. لا شك أن الله تعالى سيرحمهم، لأنه في حديث لا يجمع الله بين الوباء والسيف. وهكذا تجد أن الواضح في قراءة المراحل وفي قراءة الأحوال فيها ملاحظ إشارية من كلام النبي صلى الله عليه وسلم لهذا المعنى. أيضا مما يشير إلى أنها علامة تبلغ إلى هذا الحد، هذه هي المسألة التي تكون بسببها ما أخبر عنه النبي صلى الله عليه وسلم من شيوع الفاحشة، إلا أجر الله لهم كما سمعتم من هذه الأسباب.